اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین خاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المؤمن الحق بالحق ابی القاسم محمد اللهم صل علی محمد وعلى محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المطهرين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اس عبادت کا آئے وقت نام صلی علی ولعنة الله دائما باقية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم ومقصر ولايتهم أجمعين. أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا. ایک ہی سلوات پڑھو تو ایسی پڑھو کہ کچھ کہنے کو طبیعت چاہے.